السلام عليكم ورحمة الله. استماما إذا كنتي نتمنى حتى بخير وعلى خير إن شاء الله. غصاد الفيديو الجديد يحتنا ربي الوصفة الجديدة نغيد ميني كنافة بالكفتة، يا المين الكنافة بالكفتة إن شاء الله. كنافة نسكر مملحة مزينين. ايوا بالنسبة للمقادير تفرقين درنا كيس الكنافة، هي الكمية الكنافة تقريبا نص كيلو. درنا الزبدة الزيت اللي سرن اللي رانقل الكنافة، درنا كيس الحشو حتى ربي، درنا كيس الكفتة حسب الرغبة، اما البقري اما la dinde وخلاص اللي داروا انت توفر. درنا كيس البصله، فلفله حمراء، الملح، الابزار، يمكن التحميره، الثومه، سكينجبير، القزبور، معدنوس. ايوا المهم على حسب كون انتي اي اللي ترمت الحشو، الا ما تحملنا يست قال كفته، ما تحملنا يست سليمان وخلاص اللي ترمت. بالنسبة غير ازالين وسيتي دا نبيت مزيان، من الاحسن يزرح لها شوار، كرين زرت غير لها شوار وخلاص. تقريبا سنة ظالمين مقورنين. دائما البنه ارتكا الزبدة الزيت، يا الزيت نطياب وخلاص على حسب بنادم اللي سيسنوا. دا ديال طرف الزبدة ديال المذاق يفولكي درت تشكا وظالم يعسل اريت فولكوي. ايوا بالنسبة لغوانا رسمت كايمي كنتي سن ديميك البزار، ايوا زيت المائدة ديميكو كان الزبدة وخلاص. رزين تكار كيحش حر مزيان. دائما كنا نزلايا ورا كلو نسمو الحشو سكت تكليت ارنت كازاليم واحد تركيحين وان حيت عادي ما نتكاي فلفل وحدوت، عادي ما مثلا درت خيز وحدوت، ال courgette وحدوت وخلاص اللي ترى متحمس للحشو. ايوا المهم غير كدحرس نتاع نفس المقادير. اسكا ختا درس بهران حاول تيسند البزار، علاش اشكو رانسولنك الكفتة كودنا راستينك رايس كله دحنك العطريان سعادة ستينك، يعني نبهرو السوق مثل العطريه. يفلفل فارتين تكا اركودنا يوم الطياب شوية عادي لما سنك الكفتة اتي يفلفل دغيارين هو انت ماشي صودا ظالم ازالي راه مزيات الوقت يفلفلوه دغيارين هو. ايوا المهم درنا غير ليت الكمية الكفتة تقريبا 300 غرام 350 غرام الكفتة la dinde. المهم اللي داروا انت توفر نخيصه وانت النيح يحكوا لي راه سقمت غير الطون وخلاص. اي اللي ترى متحمس للحشو، الحشو كي اختياري. المهم كنا كنزرع على هذه الطريقة ان شاء الله وكان يبين ونتمنى كريقه لخيرنا. المهم من الحصة اذا تفرنت كاع حصة من حصص الجمعية من الرسالة للتنمية والتواصل الزاوية ماسه، يا كنت الصبح ربي. المهم اختارت الحصة اللي حصة دواس الخميس ابتداء من 3 الى اخر الحصة تقريبا 6 6:30 على حسب الوقت نكمل الحصة. ايوا المهم غير كتغرس الزرمت سنتي كاتي البزار التحميره غير كاني تيسن سكينجبير. هي هو المهم راسم كلهم ديك العطريه نسحقي عادي ان شاء الله اتيت نقدا دي فيفل داس نحكو يا ندرس نتوما هاتيد ارنسيق الحكاكه اللي ححت ابحر التورنوفي. الحصة سبحان الله توش كدير الحصة يا سلام تفولكي. غير اللي تفرقين شاركنت كله تبارك الله وخلاص. المهم توش كد الحصة تبارك الله ما شاء الله تفولكي. اصلا كل الحصة صارت اش كانت تفولكي شكون ميك الدعابات بلاد البلاد يفرج يتبادل البلاد الصاع سطية. ايوا المهم هاتي كدا يفيف يوكي حطيب. ايوا المهم لقاتنا غير هاد الكفتيان لادات نعد الكفتة وفلوس ارتي ما تحرك مزيان. بالنسبة للكنافه، الكنافه تفرغتي نتاسي هاك نسكر الشرائط انا غزيفنين شوية نتبي انشكل اللي سنسرح يقوم المولاتات السيليكون دحوريكوت الكنافه ولا تدرس دح. المهم ميكي ميك تراو نتسولي باين ان شاء الله وخلاص. هاد التاش كانت قال لهم ملحات فول كنت نمير نكري الكنافه ركيت نسكر بزاف الحلو عاد التاش حتى الملح التاش كيميم. ايوا المهم هاتي دايفي في الكفتة اللي حنوانه ظلمتي يبينه وانت يعسل تبارك الله يفولكي. ايوا المهم هاتي غاد الاستاذ نعس الصبح ربي راح تما المانيك الطريقة يصيز كل العش ولكن ترسل يحبحو فلا. المهم نفس الطريقة غير كدرك كحكولو صرت نكمل الدوائر هاد تيش نبان النوانه السيليكون وكان كاس نتيم الحشو ان شاء الله. اسم زوار ندهن الزبدة الزيت يخلطن عادي حسين ربا نلقى الحشو عادي الماء يزدح نعاود الكنافه حفلة ياك. المهم تحاولت ما امكن ان نرتسوغو تنت الكنافه غير ميك. إحدى تقول غيساون تنيحة ورتاشكا فولكا تاشكا الزبهرة. يا المهم كتعجبني المملحات، سواء لا اختي سواء لا نسكر ميني بسطيلات بالدجاج فول كي ان شاء الله تيرا نفلح الفيديو عما قريب يحسن ناس ربي. غير كذا نزيد نيميك الربيع كاع غير اختياري، وانا تيرا انا تنجح الاول وانا وريت تتجه الاخير نكتا كيعزى درت تتجه الاخير ريك اللون دا ريك المذاق بزاف. يعني المهم هاتي هكا داير الاخر هذا سيمتازوك الناس غمسو الصوجا اي اللي ترام خلاص اللي تحمل محمس الحشو راه تين هاتي دا وخلاص. المهم توش هاد الحصة تبارك الله تفولكي. المهم تحركمت شوية ميكسي ميك غير كنا تحركمت اركود نزرمت ازاليمت. المهم العناصر تكشم كل نقرد سنت وكان غيزاون تاع نحل كنافه تين تاسيح تكون نتقدا حمص غينا كيس نسكل العشيشاتنا وكان دهنت الزبدة الزيت يخلطن يترام بلا غير الزبدة وحدت. يعني المهم هاتي درت نتعمر غيلا تقريبا تاسي المعلقة مزين شكو اختي تيشن بان السيليكون ورمقورنت مزكنت ولكن فولكنت كانت القياس. المهم لحد درت فولكنت هكا رمضان ولا من غير رمضان بلا ندير سكرت نتي كاسكروت ولا حدا مثل كرا العراضه ولا كرا الحجر تاش كانت فولكنت كانت الاختلاف خالف تعرف لساتيني. ايوا المهم هاتي هكا دغيا نقنت نتكلو حبات نتين نول الفلاس نتزوار هو اللي كيسيلا الحجناب عادي الماء اني دحنا نقولكونا فحط حماسو في اللانس. ايوا المهم هاتي اللي حنتي نصفو فران حاول ما امكن فران الخاطر الحرارة في الذي درتي ميك القياس سورت جهد مثل عفيت يميك القياس باش يكشم الطياب سوغون سنسنت. ايوا غير راه نسكن الهلالات رمضان اتي تفلايش كشم ربي لهنا بصح تحت الناس ربي لكن ولا جميع المسلمين يا ربي العالمين. ايوا المهم غير دار نسكن الهلال طبعا الغلاق الزيت. يا المهم يفكوا بنادم وصافي. ايوا المهم تيري نروح نتا سواء الخشخاش البوافو كان ولا الناس نتكات كاع متحوفله هاد الكرين كاع غير بدور الشيه هاتيت ديك اللي كانت نسكر نجمات. ايوا المهم هكا كانت الحصة نغصد حتى ربي. المهم نتمنىها كنت باهره تعجب الفيديو لا يكمل تهلاي متحويا نونت والسلام عليكم ورحمة الله. بسلامه.